السلام عليكم. لا نقلبوا بعد الحجرة غادي نقلبوا حتى يلاه. دابا حنا راه الاخوان راه في القباره ديال المهجورة. النهاية اللي كاينه خيام في اكادير. ها هي. الله بسم الله بسم الله، انتم كتشوفوا معنا. بسم الله، شوف اش لقينا. هذا شوف اش شي حاجة تحت الحجرة، شنو هي الله اعلم. هذا كيلوط. انتم كتشوفوا. ها هو الكتبة. الكتبة. الكتبة هي. كتبه، ها هي بدات. مغرافي، ها هي مغرافي مسدود، يعني هذا يقدر يكون شي ثقة في شي واحد مزواج ولا شي حاجة بحال هكا، تقفيل مزواج ولا الله اعلم الله اعلم. هذه ما كتشوفها باش مغرافي السلوكه، دوك فنيتات فنيتات. نعم. فيهم فنيتات. شنو دابا؟ الناس اللي ما كيردوش بالهم شنو كيوقع لهم؟ ها الكتبة، ها شوف شوف، قرب قرب رشيد. هانتوما كتشوفوا مخطط هنا بالسمخ السمخ. انتم كما كتشوفوا ها هو قرصون هذا ديال الراجل. قرصون ديال الراجل. كيلوط ديال الراجل. حيدناه حيدناه، ها هو حنا حيدناه. ها هو مقطع من جهة الكتبة. البراوات. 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 البراوات بيلو البراوات. ها الكتبة ها هي. نقدروا كاع نحيدوا شي برا من هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. ها هي. ها شي برا. شنو راطيني. بسم الله الرحمن الرحيم. العجب اخويا هادشي. شحال نحطها براوات؟ كيحرق عيب الله هاد الناس. شحال نحطها براوات؟ راه حنا دابا غادي نقوموا بعملية فتح هاد الكيلوط هذا ديال شي واحد، هاد الانسان. والله ما عرفت بالنسبة شي واحد كان مسكين الله اعلم. الثانية. نسمع نجيب لك شي غرافه. الثالثة. الرابعة. كتشوفوا البرا كيفاش براوات هما ماشي برا وحده. هادو الناس اللي هما خصهم يردوا بالهم من هاد الحوايج ديالهم، خصهم يردوا بالهم بزاف في المسائل. الخامسة. كاينه وديك الصورة. ايه انا كنتسلى انا. الخامسة. الناس تلاقيناها تحت هاد الحجرة هادي. المكان ها هو. دغ مني. ها. شوف كيلوط كي داير. ها هو هانتوما كتشوفوا مقطع من واحد الجهة، الجهة الخلفية. زيد قلب قلب نشوفوا. الله اعلم شنو هادشي مكتوب هنا، الله اعلم. البرا السادسة.